ريم فوزي مؤسسة مشروع التاكسي البينك بتقول إن التاكسي ده تجربة جديدة لحماية خصوصية الفتيات وحمايتهن من ظاهرة التحرش، وإنه مش الهدف التمييز العنصري بين الرجل والمرأة، ولكن الهدف نوع من الخصوصية للست أو البنت في اختيار وسيلة مواصلات مريحة لها. نشوف التقرير. كل مشكلة وليها حل، والحاجة أم الاختراع، وعشان كده بينك تاكسي هو مشروع بيوفر لك الراحة والأمان، لأنه مش متاح يركب فيه أي راجل حتى اللي بيسوقوا بنات. الفكرة جت ان احنا يعني في احتياج في المجتمع، ان احنا محتاجين في المجتمع لوسيلة انتقال آمنة للبنت. مش هو احنا بنحافظ على البنت، بنحافظ لان هي اصلا كده كده اوريدي بتبقى خايفة تركب تاكسي عادي. طب من ايه بتبقى خايفة؟ من ايه؟ حد يضايقها. الراجل بتاع التاكسي مثلا بيبقى رغاي، بيرغي كتير، وده عادي. اماكن معينة هتبقوا موجودين فيها ولا في كل الانحاء لا، احنا هنشتغل ان شاء الله في القاهرة والجيزة دلوقتي مبدئيا. طبعا بتبقى مختلفة عن الاسعار العادية، هيبقى اختلاف يعني كبير ولا مش كبير؟ لا، هو هيبقى فعلا مختلفة بس مش اختلاف كبير، يعني هتبقى فيه زيادة بنسبة طفيفة عشان توازي السيرفيس اللي البنات بيقدموها. يعني طبعا كلنا هنبقى محتاجين نطمن، هل فعلا البنات متدربين على كل حاجة ولا أهلا بالحوادث؟ المعايير اللي احنا بناخدها في البنات انها اولا تكون بتعرف تسوق، خريجة مؤهل عالي. تعرف عندنا دايما ان البنت ما بتعرفش تسوق، تفتكري البنات عادي هيركبوا معانا ومفيش اي خوف او قلق؟ لا، هيركبوا معانا من غير خوف او قلق، لان معظم الحوادث اللي بتحصل على الدائري كانت من الشباب. عندك مشاكل في السواقه وانت في الشارع تعملوا ايه؟ تتصلوا بحد؟ حصلت امبارح وغيرنا بوجهات وعادي، وعربيه واحده صاحبتنا عربيه زميلتنا في الشغل وعطلت بينا، المراوح وقفت خالص واحنا اللي نزلنا صلحناها، جبنا طقم من بوجهات وخلاص كل حاجه، يعني ترموسات غيرناها. انا لو عايزه اطلب بينك تاكسي المفروض ان انا اعمل ايه؟ في كول سنتر عندنا، حضرتك بتتصلي بالرقم والرقم محطوط على العربيه، حضرتك بتتصلي بيه، في كول سنتر عندنا بيرد على حضرتك، بيقولك على كل التفاصيل. تجربة جديدة وجريئة نجحت في دول كتيرة جدا. لو بتخافي من التحرش أو أي نوع من أنواع المضايقات اطلبي بينك تاكسي. شيماء يونس لبرنامج وماذا بعد.